ما بين عام في قاعدة على من وقتاش تبلع انت في تشري عمري ريتك بالع. انا صاحبي نشرب العقب كله عادي normal. اي على ذيك قلت انا عادي. 12 7. يا راجل حضرت على اشرف يبزق في جاك دانيال دبوزه واحدة. اسمع قلت لك يا عوق غريت جرد زقم live هكا يا عوق، سامحنا خويا لا غالي. لا قالت لي قا خاطر ملي طلعت تشق وعينيك ما هبطتش، هذاك علاش قلت لك قا. غارت عليه. اي c'est normal، حتى هو عفيق راه وعينيه طلعوا راه. قا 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 نحطوا صوبان. اي كصحاب في ال privé. حتى هو خويا عنده قطوس جديد، حتى هي تقول متصورة في الدبوزه تاع شامبوان والنبي محمد. اسمع ايش كلمك تجبا مقعد، اسمع تجبا مقعدك حلو، اما خلينا نزيدوا نطلعوا معنا جماعة، انت ماك ديما مادة وجهك. غار ماريو خاطر يا ودي انا غير على شكون باش نغير؟ فما واحد اني هاني باش نهبط انت ما عادش تكلمني. فما واحد يغير من خوه. كل ما نطلع ماسطة يا كعلة عجبتك المية. هو على الزو، هو على الزو برجليه يا دي فما ربيت الراه في الطرح هكا الدنيا والطفلة. اسمع سعرها تقد فيه من قبيلة يا ودي نفدلك اقعد انت عاد خير، اقعد. لا déjà sportive déjà طالعه في ال live ب survêtement، معناها راه sportive على الاخر جوابي. اسمعني يا برا شنو يا ودي صلي على شنو هي وليت تبوزني لزبوبنا توا، وليت تجفى شنو هي توا شنو هي دبوز غاز تبوزني ودنيا وعالم. يا ولدي غطي روحك يا حاجة، يا ولدي تقريبا تحط ثقة فوق رقبتها. غطي روحك لان ولي تطلع الرجال من بعدك، غطي روحك. هاني هابطة دار ساسر واحد. لا كلموا privé OK. ياكك يا ماريو ياكك oh shit.